أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما كلم بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا منهم من آمن منهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة ولا كافرون هم ظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ويقرب الطاغوت من استمسك الأرض وسقنا في سامنا الله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم فإني أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ألم تر إلى الذي ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم فإني أن آتاه الله ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم فإني أن ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم فربه أن آتاه